خفيف الظل، محبوب الملايين، الشخصية الأكثر عصبية على السوشيال ميديا، أطرف رجل في تركيا، ملك الاستيكرات، الواتساب والسوشيال ميديا. شهرته تفوق شهرة السياسيين والرياضيين والفنانين. تجاوزت سمعته حدود تركيا والشرق الأوسط إلى أوروبا والعالم كله. كوكسال بابا من هو؟ ماذا يخبئ خلف تلك الضحكات التي يطلقها؟ لماذا يتعاطف معه كل من يعرف قصته؟ وهل حقا سيفارق الحياة قريبا؟ طفولة مأساوية. اسمه الحقيقي كوكسال بيكتاشوغلو، ولد عام 1975 في طرابزون شرق تركيا، ومنذ ولادته عانى من مرض وراثي نادر تسبب له بقصور في النمو وجعل صوته يشبه صوت الأطفال. تربى في عائلة بسيطة، لكن والداه منحه حبا وحنانا كبيرين، وعاش بداية طفولة سعيدة رغم أنه كان من أسرة بسيطة. كان شديد التعلق بوالديه، لكن شاء القدر أن يفقدهما، وكانت صدمة كبيرة في حياته. انتقل بعدها للعيش مع عمه في حياة بائسة فقيرة، فأوضاع عمه الاقتصادية كانت صعبة للغاية، ولم يكن كوكسال مرتاحا نفسيا آنذاك. العصبي المحبوب. في حيه كان كوكسال محبوبا جدا من جيرانه والمقربين منه، لكنه عرف بعصبيته الشديدة، فما إن كان يزعجه تصرف أحدهم حتى ينهال عليه بالضرب والصراخ. وقد دخل كوكسال بابا عالم الملاكمة، وبات ينافس الملاكمين الذين في حجمه، وكان ما إن يغضب حتى يظهر الملاكم الصغير المتخفي داخله وينهال على من أغضبه ضربا. كان حريصا على الاندماج بالناس، لا يخجل بمرضه ولا يشعر باختلافه، ولم تمنعه مشاكله الجسدية والصحية من تحقيق أحلامه. فمنذ عام 1990 خاض في بطولات الملاكمة على مستوى الجمهورية التركية، وتمكن بسبب عزيمته وقوة إرادته من الفوز بلقب بطل تركيا للشباب في 4 بطولات لأعوام متتالية: 1995 و1996 و97 و98. لكن بعد رحلة استمرت 20 عاما مع الملاكمة، قرر كوكسال فجأة اعتزال هذا العالم نهائيا. صدفة في عام 2015 ستقلب حياة كوكسال بابا رأسا على عقب، إذ دخل محلا تجاريا ليشتري شيئا، فتعرف هناك على سليمان الذي سيصبح صديق عمره. ويقال إن لقاءهما هذا كان في قهوة اعتاد كوكسال على ارتيادها دائما. المهم أن كوكسال كان غاضبا جدا يومها، فحاول سليمان الذي كان يراه للمرة الأولى تهدئته، وقدم له حذاء جديدا بدل الحذاء البالي الذي كان يرتديه، وتصرف معه بحنان ذكره بحنان والديه عليه. منذ تلك اللحظة نشأت بينهما علاقة قوية، إذ انتقل كوكسال للعيش مع سليمان الذي اعتنى به عناية تامة، وكان سببا في تحول هذا الرجل من شاب يعاني مرضا وقصورا وحياة بائسة إلى واحد من أشهر الناس على السوشيال ميديا في العالم. وجهه أضحك العالم. بدأت شهرة كوكسال بتصوير صديقه سليمان ليومياته ونشرها على مواقع السوشيال ميديا، ليتحول الملاكم البطل السابق إلى نجم مشهور. وكان الفيديو الذي تسبب بشهرته هو الذي ظهر فيه يقاتل رجلا بضعف حجمه، إذ انتشر الفيديو على نطاق واسع وحقق أكثر من 9 ملايين مشاهدة، فكان نقطة تحول في حياة كوكسال وانطلاقه إلى العالمية، إذ باتت ملصقاته وفيديوهاته من أكثر الرموز استخداما في محادثات الواتساب والتعليقات على السوشيال ميديا، وأثر بوجهه الطفولي وحركاته التعبيرية اللطيفة الملايين. وامتدت شهرته خارج تركيا، فشملت الدول العربية وأوروبا وآسيا، إذ يعد اليوم ضمن أشهر الشخصيات على مواقع التواصل. ولم يقدم يوما على استعطاف الناس بسبب مرضه أو حزنا وشفقة عليه، بل حاول دائما جذبهم بزرع الابتسامة على وجوههم وإدخال السعادة إلى قلوبهم. عام 2020 نشرت الصحافة الإسبانية تقريرا عن كوكسال بابا أفاد بأن رواد المواقع الاجتماعية الإسبان أطلقوا اسم نادي على بيكتاشوغلو، وأنشأوا الكثير من المجموعات لتقليد حركاته ونشر فيديوهاته وملصقاته خاصة على تيك توك.
أما على تطبيق الواتساب فتنتشر ملصقات كوكس البابا بشكل كبير، إذ لا تكاد محادثة تخلو من ملصق يظهر وجهه الضاحك. وقد منحت هذه الملصقات دفعة كبيرة لكوكسل وأكسبته شهرة أوسع، إذ بات ملك الاستيكرات بامتياز، وقد حصدت صفحاته الشخصية ملايين المتابعين، حيث يتابعه على الإنستغرام 2,700,000 شخص حتى لحظة إعداد التقرير، وأيضا على منصات التواصل الأخرى مثل سناب شات والفيسبوك. أما قناته على اليوتيوب فقد تجاوزت 1,300,000 متابع، ونال الدرع الذهبية من اليوتيوب، الموقع الذي تنتشر عليه أبرز فيديوهات هذا الرجل الصغير المحبوب مع صديقه الجديد سليمان كوس. ويمكن لأي متابع لصفحات كوكسل وفيديوهاته أن يلحظ محبة جمهوره له، إذ يبدو شخصا لطيفا للغاية غير متصنع. وأبرز ما يميزه عصبيته الشديدة وردود أفعاله العنيفة، حيث يلقب بأكثر الأشخاص عصبية على مواقع التواصل، إذ إن أبرز فيديوهاته يبدو فيها غاضبا ينقض على أصدقائه ويهاجمهم. أيضا يحرص كوكسل على الرد على متابعيه والإجابة عن استفساراتهم والتواصل معهم. لا تتوقف شهرته على الناس العاديين، بل له علاقة حتى على صعيد المشاهير والسياسيين، منهم الشيف بوراك المشهور، وحتى الرئيس التركي نفسه الذي أهداه سيارة تناسب حجمه في إحدى زياراته لمسقط رأسه مدينة طرابزون. وعام 2020 أطلقت شركة سايبر مولتي ميديا فيلما وثائقيا قصيرا عن كوكس البابا، بلغت مدته 18 دقيقة، وهو من كتابة وإخراج كوراي سوجوت وإنتاج سميح إيغون، حيث تناول الفيلم قصة كوكسل، الرجل الذي ولد بمرض نادر لكنه لم يستسلم لمرضه، بل استطاع أن يكون نجما يحلق في سماء الشهرة. هل اقتربت نهاية كوكسل؟ حالة كوكسل المرضية، وهي أكثر الأمور إيلاما في حياته، تجعله مهددا بمغادرة الحياة في أي لحظة، وذلك أكثر ما يخشاه أصدقاؤه والمقربون منه، إذ أن من يعانون من مرضه نفسه بحسب الأطباء لا تتجاوز أعمارهم 40 عاما، لكن كوكسل تجاوز عمره اليوم 47 عاما، ويعيش حياة مستقرة سعيدة. يمتلك مطعما من أشهر مطاعم طرابزون التركية، يعد المورد الأساسي لطعام لاعبي نادي طرابزون التركي، وهو النادي الذي كان والده يشجعه قبل وفاته. وقد امتدت شهرته إلى السينما، حيث شارك في أحد الأفلام وحملت منتجات كثيرة اسمه، كما يشتهر عنه حبه للأعمال الخيرية ومساعدة المحتاجين، وإطلاق الحملات لمساعدة الأطفال والمنكوبين، ورعايته لدور الأيتام بشكل خاص. في ديسمبر من عام 2021 فاجأ كوكس البابا متابعيه بإعلان زواجه، حيث نشر على حسابه في إنستغرام صورة له وهو يحمل باقة ورد كبيرة ويرتدي زيا رسميا، وأرفق الصورة بعبارة "عذرا أيتها الفتيات فأنا سأتزوج". ولم يذكر كوكس البابا تفاصيل أو معلومات عن عروسه، بل اكتفى بهذه العبارة المقتضبة. وقد فرح متابعوه كثيرا بالخبر، خاصة أنه كان قد تعرض في شبابه لأزمة عاطفية كبيرة حين أحب فتاة وتعلق بها كثيرا، لكنها لم تبادله المشاعر ورفضت الارتباط به بسبب حالته الصحية. فما رأيك بحياة هذا الرجل العصبي الصغير؟